السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 7 شباط 2022. اليوم على الخير، احنا ب 7/12. طبعا يا شباب، احنا اليوم راح نصور عالم الطيور، سوق الطيور، سوق الدجاج، سوق كافة الطيور ان شاء الله. طبعا احنا الان من ابو حسين. ابو حسين شلونك؟ شلون ايامك؟ تاخرنا عليكم حيل يعني بالتصوير والعالم جاء تطلب التصوير والشيء. طيب شنو عندك ابو احمد؟ ابو حسين هذا صار 17,000. هاي امايا صارت 17,000. طيب ايه هاي؟ هذا له 10. هذا ديك؟ إيه. هذا فحل صار يريدوا ب 10,000. هاي هذا له ب7. هاي دجاجه مكوفره يريدها ب 7,000. كوفر هاي. طيب الدجاج هذا صار يمشي؟ ايوه. صار؟ هذا 88. صار 8 صار الدجاج. ايه هذا ابو حسين؟ هذا صار 10 ونص. ما شاء الله. ديك صار 10 ونص. طيب ابو حسين هذا ايه ذا؟ وهذا اللي له 11. تريدوا ب 11 ما صار بشيء؟ ما صار بشيء. ولا الدجاجات هذا؟ هذا 10. هذا اللي يريد 10. طبعا على راسه ابو حسين جزاه خير. راح نروح على غير دلال في عالم الطيور ونتعرف على الحركه اكثر ان شاء الله عند اخونا ابراهيم. يا ابراهيم، وين ابراهيم؟ هذا صار 17. هذا نوم مايا صار 17 ما شاء الله. 17 صارت. طيب هاي مايا هاي؟ لا ديش هاي. هذا ديش حبشي. بس صار؟ والله ما صار بشيء. باع باع ب 20. باع ايه. باع ب 20,000. طيب هاي الديش هذا؟ صار 9. هذا صار 9. طيب هذا البطاط هذا؟ صار 10. هذا 3 صار ب 10. هذا الدجاجات هذا هذا صار 10. هذا صار 10 وحده. دجاجات صار 10 تكون انت. ما شاء الله. الله يجزاه خير فيه. طبعا راح ننتقل على الدلال ابو احمد. ابو احمد وينه؟ ابو احمد هذا ايه هذا؟ هذا صار 33 ونص. هذا صار 33 ونص. ما شاء الله حبشي. وهاي 21,000. هاي 21,000. وهذا صار 35 ونص. هذا صار 35 ونص. جاك حبش. 17. هاي صارت 17. 25. وهذا 25. هذا 30. ابو احمد هذا صار ما بعد. ما بعنا لا. هاي 25 هذا. وهذا صار 30 وما وهذا صار 30 وما باع. وهاي 17,000 وما بعنا. وهاي 17 وما انباعت. طيب ابو احمد تفضل. خلينا على الدجاج. ايوه الدجاج. شنو عندك؟ هذول صار 16 ونص منه ديش. هذنا ايوه. 3. الثلاثه 16 ونص. وين الديش؟ هذا الديش السيد. هذا ديشين. اثنين صار 16 ونص الوحده. ايوه. ما شاء الله. الوزاء صار لنا 12,000. الوزاع صار لنا جوز 12. 12 ايوه. والله كانه سوق الدجاج اليوم اغلى من الحلال. ها؟ اغلى من الحلال والله. هذا صار 12. طيب الديش هذا؟ هذا والله ما اعرف صار 10 يمكن. صار ب 11. 11 ونص. 11 ونص ما شاء الله. هذاك شو الدجاج. طيب ابو احمد، انا هذا دلال عمي ابو احمد، تعرف على وضع الحركه بالكامل يعني. هذا صار 10. 10 ونص بدلال. 10 ونص بدلات. هذا ربج؟ عندنا الدلال ابو احمد نصاب. لا يا اخي ابو احمد كويس يا اخي. والله نصاب. عندنا نصاب ابو احمد. طيب يا ابو هذا لنا ربجن كامل 10. طبعا يا شباب في ناس يعني قاعد تحكي تحت الواقع. الله المستعان. تحت الواقع. هذا صار 21,000. هذا لنا صار 21. شنو هذا؟ فرعونيات البيض. هذا لنا فرعونيات الجوز صاروا 21,000. 21. هذا صار 10,000. هذا لنا صار 10,000. الجوز ابو احمد؟ هي الجوز 10. يعني هاي ديك ودجاجه ما يديش الدجاج. صار 10. صار 10. 10 الدجاجات اذا هذا والله صار 9 وما فعلت فيه. انا عيد الحديد ورجعت تمام. ابو احمد يعني اكثر شيء ديك الحبش هو هذا المطلوب حبش. يا اخي بشكل عام الدجاج كله شغال وكله اسعاره زينه والله احسن من الحلال. احسن من الغنم. والله اسهل من الحلال. الله يجزاه خير ابو احمد. حياك الله. طبعا يا شباب مثل ما شفنا حركه سوق الطيور يعني احسن شيء يعني اسعاره زينه يعني احسن والله الحلال يعني رخيص. طبعا راح نروح عمود صور عندك زاد؟ لا اصور بس الحمامات. راح نصوركم اليوم الحمام. راح نصور الحمام. طيب
ابو احمد ابو شنو شوفنا مثلا؟ هاي اسود ذنب مو؟ ايوه هذا فحل شنو؟ تايه. تاي اسود ذنب. طيب غيره شنو؟ هذا ذكر اسود. ليش القفاص مليانات؟ هذا جوز اسود ذنب. وين الاقفاص شوفنا؟ طبعا نريد نصوركم كافه ليش يعني يصورون طيب شلون نصور شدانه يعني؟ ما يقدر يطلع لنا جوز؟ صور ماله هذا مال الشوي، هذا مال القلي، هذا مال هذا قلاش مو؟ هذا مال الشوي مال القلي. ما شاء الله هذا حمام طبعا مشكل يعني فروخ ومشكل قلاج كل شيء بسعره يعني. 1000 هذا 1000 ورقه. طيب اذا ايه هذا جوز اذا شنو ذا؟ هذا مشكل قلاب انجليزي. قلابات انجليزي ومشكلات الان. طبعا يا شباب لا تنسوا الاشتراك بالقناه وتفعيل زر الجرس مشان يصلكم كل ما هو جديد. احنا كنا بسوق الطيور يعني اليوم يعني وضع السوق جيد بالنسبه للدجاج الدياك الحبش للعلوكات كله شغال يعني والله ارخص من الحلال. من داخل سوق البقر قناه السوق العربيه لتجاره المواشي مراسلكم ابو غزال.